ومرحبا بالاخ محمد من البصرة وتحديدا من الزبير. اخوي محمد، الله يسلمك يا استاذ. محمد، مبروك عليك المليون دينار عراقي. قررنا ان نستمر. انطيني رقم. الله يرعاك. نعم. انطيني رقم جديد، يلا شو تقول؟ واحد، رقم واحد. رقم واحد يا كرة. افتري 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 وتعال يا رقم واحد. والسؤال بي سهل: في أي مدينة ضرب أول درهم إسلامي؟ يعني السك البصرة لو بدمشق لو بالقاهرة. أول درهم إسلامي متى سك؟ البصرة. بالبصرة؟ البصرة نعم. تثبت؟ أثبت نعم. يثبت نعم، يقول البصرة. يا رب إن شاء الله البصرة صح، وهو من البصرة، وهو برافو عليك يا محمد يا ولد. 1,500,000 دينار عراقي الآن أصبح في رصيدك. أريد أسمع الفرحة، شو ماكو فرحة؟ شنو هاي؟ شو صنطة؟ الو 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 حبيبي استاذ وياك. محمد، شو ماكو فرحه؟ 1,500,000. وياك فرحه. الحجية عليت يمي. الحجية قاعدة يمك، سلم لي عليها هواية. الله يسلمك ويسلمون عليك الجهال والحجيه، بارك الله فيك يا استاذ. يلا يلا تاخذها 1,500,000 لو تستمر. والله اقول بركة الله وحيد بعد مني رقيب. سؤال واحد اخر بعد تريد؟ بركة الله. ها؟ الو الو رقم اثنين. رقم اثنين يا كرة، وافتر يا رقم اثنين. ورقم اثنين ما يخالف يا رقم اثنين، ما يخالف ما يخالف، بلكي تيجي سؤال سهل يا الله. والسؤال حلو، برازيلي حمل كأس العالم لاعبا ومدربا، من هو؟ إيفرستو لو بيبيتو لو زاغالو؟ ايفرستو. ايه انا بالرياضة صفر. ويلي. زاغالو. زاغالو. وثبت. زاغالو. بلكت الله يكون صح. زاغالو. زاغالو وزاغالو. برافو عليك، برافو عليك يا محمد. محمد بدت تصعب الاسئلة. 2 مليون دينار عراقي، مبروك عليك، مبروك. بدت الاسئلة تصعب الان، شو تقرر؟ تاخذها تنسحب؟ اركض، مو تنسحب عادي. انت ها؟ اركض ركاض، انسحب ركاض. تنسحب ركاض؟ لا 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 لا، بشوي بشوي بشوي. انا اقول لك الف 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 مبروك عليك 2,000,000 دينار عراقي.